السلام عليكم خاوتنا، واش راكم؟ عندنا هاد الميغان بيري خاوتنا، مولاها جي فيريفي عشا شاري لي زامارتيسور ولي طاسو. خاوتنا كاينه حاجه في هاد لي طاسو تاع الميغان هادي، هاد الميغان خاوتنا يتقطع لك ولا يقربع عاود. هذا حبيبنا هذا جا طلع طوموبيلته باش يفيريفي واش رايح له، اوب خرج لامارتيسور من بلاصتو، رابط كيما نقولوا الطوموبيل. هذا دونجي خاوتنا سورتو في الطريق. تسمى هادوما الميغان بيري هادوما يموت لك الطاسو، روح عاودو ديرك ما تلعبش كاع هكا خاوتنا. والسلام عليكم.